انت عمرك سألت نفسك ازاي ممكن تعد من غير ما تعرف العدد؟ تخيل ان انت عندك فصل فيه عدد من الكراسي وقاعد عليه عدد من الطلبة، وسألتك هل عدد الكراسي قد عدد الطلبة؟ هتقول لي تعالى نعد عدد الكراسي وعدد الطلبة، لو الاتنين قد بعض خلاص. لكن في طريقة اذكى تعرف بيها الإجابة من غير ما تعد اصلا، وهو استخدام مبدأ اسمه مبدأ التناظر. من الاخر كده انا هبص، لو لقيت كل الكراسي قاعد عليها طلبة ومفيش طلبة واقفة ولا كراسي فاضية، يبقى اكيد عدد الكراسي قد عدد الطلبة. وده كان المبدأ اللي الناس كانت بتستخدمه زمان في العد قبل ما تعرف فكرة الأعداد. إن الناس زمان وهي خارجة بالغنم الصبح كان بيحط قدام كل خروف بيخرج طوبة في جيبه، وآخر اليوم علشان يتأكد إن كل الأغنام رجعت المزرعة قدام كل خروف بيدخل بيشيل طوبة من جيبه، ولو كل الغنم رجع المزرعة وما تبقاش في جيبه ولا طوبة يبقى كده كله رجع بالسلامة. يعني مثلا أنت عرفت منين إن إيدك اليمين فيها نفس عدد صوابع إيدك الشمال؟ إن أكيد في هنا 5 صوابع وهنا 5 صوابع، لكن لو حطيت إيدك الاتنين على بعض فهتكتشف إن قدام كل صباع في صباع تاني، وبالتالي من غير ما أعرف عددهم أنا متأكد ان هما الاتنين قد بعض. ومبدأ التناظر ده هو مسلمة من مسلمات الرياضيات، يعني ما ينفعش تبقى غلط.